السلام عليكم، شلونكم شباب؟ هاي قناتي وهاي اللحظة تنتظرونها من زمان. راح اطلع وجهي، يلا راح تحسبون 1 3، 1 2 3. شو عبالكم لعد؟ لا تتحدوني ما طلع وجهي. عبالكم نفس بقية اليوتيوبر؟ هاي اول واحد طار. يلا انتظروا هاللقطة حماسية، حطوها حماسية. 1 2 3. بهاي القناة شباب، هاي قناة اسمها ايزو. مثل ما شفتوا شباب، انا صاحب هاي القناة، صار لي سنتين انشر، 1000 مشترك ما قدرت اوصل، بس ان شاء الله بهالسنة ان شاء الله بعون الله مليون، طريق للمليون شباب. يلا هسه راح احكي لكم حول القناة وش مستقبل القناة، ايش راح يصير بيها، وش قد عمري واسمي وهيك. انا اسمي علي احمد، الملقب بايزو، عمري 16 سنة. شباب مستقبل القناة انا راح اخبط بين منوعة، تقريبا بين ال gaming وال reaction وردات الفعل، هيك قناتي راح تصير. واي سؤال تريدون تسألوني كتبوا لي اياه بالتعليقات، اي سؤال تريدون تسألوني وان شاء الله اجاوب عليكم. اسوي مقطع ثاني مال الاسئله ان شاء الله. وعيدكم مبارك، نسينا نقول سنه سعيده عليكم ان شاء الله، تحقيق الاماني. بعد شو احكي. وشباب لا تنسون تدعموني بالشعبيه مال ببجي، انا ما العب ببجي بس مرات راح احط لكم وال ID مالتي، مو الرابط، ال ID بهالصفحه تلقونه من هالجهه وينه شعبيه، ترسوني ماطورات. هذا راح يكون سريع لان ما عندي اسئله، ما طاحين علي اسئله، فان شاء الله الفيديو الجاي هم تعطوني اسئله اسوي لكم مقطع جديد. بعد راح نوصل نهايه المقطع، لا تنسون تضغطوا زر ال like وال subscribe جوا، اعطونا اشتراك و like وتفعيل جرس التنبيهات. يلا ان شاء الله نراكم في اوقات اخرى، مع السلامه. Anabolic Beats.